إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إ
محبتك ومعرفتك يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك التوبة والإنابة والاستقامة على الشريعة الغراء والطريقة البيضاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما نافعا وزدنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.